السلام عليكم ورحمة الله. اسمي سعد الله حمزة يشر من مدرسة بياغلو للأئمة والخطباء. الآن أريد أن أتحدث لكم عن الأسلوب الإجرائي في الجلسات في داخل برنامج محاكاة منظمة التعاون الإسلامي. أولا، الأسلوب داخل الجلسات هو الأسلوب الرسمي، واللغة التي يجب على الكل أن يستخدمها في الجلسات هي اللغة الرسمية، يعني هي العربية الفصحى والإنجليزية، ولا العامية ولا لغات أخرى. أريد أن أتحدث لكم عن الموظفين داخل الجلسة. أولا، رئيس الجلسة هو الذي يدير الجلسة ويجلس كما أجلس هنا أنا. هو يدير الجلسة، يقوم بإجراء الجلسة تماما، ويكون له معاون يجلس بجانبه، هو يعاونه في أخذ التفقد أو أشياء مثلها، ويكون هناك كاتب يجلس في الجانب الثاني، هو يكتب ما قيل داخل الجلسة تماما مباشرة. ويكون هناك داخل الجلسة موظف اسمه موظف، يعني هو يقوم باحتياجات الشخصية للمندوبين، وأيضا يساعد الرئيس، يعني يكون كيد الرئيس داخل الجلسة. أريد أن أتحدث عن الإجراء داخل الجلسة قليلا، كيف يجري الأمور في الجلسة. أولا، عندما تبدأ الجلسة، الرئيس أولا يأخذ التفقد، يقرأ أسماء الدول، والدولة التي تقرأ اسمه يرفع بطاقته ويقول حاضر أو حاضر ومشارك في التصويت. ولكن ما الفرق بين حاضر وحاضر ومشارك في التصويت؟ إذا المندوب يقول حاضر فقط، هذا يعني أنه بإمكانه أن يكون محايدا، بإمكانه أن لا يصوت في تصويت القرارات آخر الجلسة. ولكن إذا يقول حاضر ومشارك في التصويت، هذا يعني أنه عليه، يعني واجب أن يصوت في تصويت القرارات، نعم أو لا. لا يمكن له أن يكون محايدا في تصويت القرارات. وأيضا ممنوع للمندوبين عند أخذ التفقد أن يقولوا هنا بدلا من حاضر. بعد أخذ التفقد ينتقل الجلسة إلى أخذ الأسماء لقائمة المتحدثين العام. ما هي القائمة؟ قائمة المتحدثين العام يتكون من أسماء الدول التي يريدون أن يتكلموا عند الجلسة في أي زمان يريده الرئيس. مثلا، إذا أحس رئيس أن هناك ملل بين المندوبين، يذهب بقائمة المتحدثين العام، يبدأ بأول دولة في القائمة، يتكلم حوالي 2 أو 3 دقائق عن الموضوع بشكل عام، يعني لا يتدخل إلى الأمور الداخلية تماما، بشكل عام يتحدث عن الموضوع. وبعد أخذ الأسماء لقائمة المتحدثين العام، الرئيس يفتح الميدان للاقتراحات. الدول التي تريد أن تقترح أي شيء عن الموضوع، يجب أن يكون عن الموضوع، أي شيء عن الموضوع، يرفعون بطاقاتهم والرئيس يعطي لهم الكلام، وهم يقترحون الموضوع التي يريدون. وبعدها، بعد اقتراح الموضوع، يقولون المدة الإجمالية للموضوع والمدة لكل متحدث للموضوع. المدة الإجمالية أكثر شيء يمكن 20 دقيقة في الجلسة محكمة. وما هو الجلسة غير محكمة؟ جلسة غير محكمة أصلا تقترحه الدول إذا يريدون أن يتحدثوا عن كتابة القرارات بينهم بشكل تفصيلي. مثلا، الجلسة استمر بشكل جيد واقترب إلى النهاية، مندوبون يقترحون جلسة غير محكمة ويتكلمون في هذه الجلسة كيف يمكنهم أن يكتبوا القرارات في الجلسة. ويوجد أيضا تمديد للاقتراح السابق، تمديد المدة الزمنية للاقتراح السابق. هذا مثلا
اقتراح قبل في الجلسة وتكلموا المندوبين، ثم مندوب عندما فتح الرئيس الميدان مجددا، مندوب ما يرفع بطاقته، وإذا يعطي له الكلام الرئيس هو يقترح أن يمددوا المدة الزمنية للاقتراح السابق حتى يتكلموا عن الموضوع مستمرا. وهناك أريد أن أتحدث التفضيل بين الاقتراحات. مثلا هناك اقتراح لتمديد المدة الزمنية للاقتراح السابق، وهناك اقتراح لجلسة غير محكمة، هناك اقتراح جلسة محكمة ليس غير محكمة، جلسة محكمة عادية. أولا يجب على الرئيس أن يصوتها أولا تمديد الاقتراح السابق، بعده جلسة غير محكمة، وبعده جلسة محكمة لكن الذي لها مدة أكثر. مثلا هناك بمدة 20 دقيقة وهناك بمدة 15 دقيقة. يجب على الرئيس أن يصوت أولا 20 دقيقة بعده 15 دقيقة، لأن هكذا يوجد هناك أولوية في هذا الموضوع. تمديد الاقتراح يجب أن يكون مدته يعني أكثر شيء أقل من الاقتراح السابق بثانية. يعني مثلا الاقتراح كان 20 دقيقة، وإذا يقترح أي مندوب اقتراح تمديد اقتراح السابق يجب أن يكون أكثر شيء، يعني يمكن أن يكون أكثر شيء 19 دقيقة و59 ثانية، هكذا يعني لا يمكن أن يكون 20 دقيقة. الآن نشاهد فيديو عن مثل أي اقتراح من البرنامج السابق. الميدان أيضا مفتوح للاقتراحات. ليبيا، إغلاق سفارات الكيان الصهيوني في الدول الإسلامية 20 دقيقة كشكل عام ودقيقتان لكل شخص. شكرا. بحرين، بسم الله الرحمن الرحيم. نقترح إمداد الجلسة السابقة لعدم إيجاد حلول لها، المدة 15 دقيقة، دقيقة ونصف لكل متحدث. شكرا. الجزائر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن دولة الجزائر نقترح مناقشة عن الحواجز التي تمنع اتحاد الدول الإسلامية حول القضية الفلسطينية. المدة 15 دقيقة لكل شخص، دقيقة واحدة. شكرا. مندوب الجزائر. اقتراح البحرين ذو أولية، لذلك أولا سنصوت عليها تمديد الاقتراح السابق، مدة الاقتراح السابق بمدة 15 دقيقة. الموافقون على هذا الاقتراح تم قبول هذا الاقتراح، ونستمر في موضوع السابق. والآن إن شاء الله أريد أن أتحدث لكم عن النقط في الجلسة. هناك 3 نقط في الجلسة نستخدمها. أولا نقطة نظام، نقطة استفسارية، ونقطة حاجة شخصية. كيف يستخدم نقطة نظام؟ إذا يكون هناك أي خطأ في إجراء الجلسة، مثلا الرئيس عندما خطأ في الإجراء، أحد المندوبين يرفع بطاقته، وبرفع بطاقته يقول بالصوت نقطة نظام، ثم الرئيس يعطي له الكلام، لأن النقط لها أولوية على الكل، على الاقتراحات وعلى الكلام، لكن لا يمكن أن يقطع أي كلام أي مندوب يعني، إلا نقطة حاجة شخصية سأقول سببها إن شاء الله بعد قليل. المندوب يرفع بطاقته يقول نقطة نظام، ويقول ما هو خطأ الرئيس، والرئيس مباشرة يعتذر من الجلسة من المندوبين إذا طبعا خطأ، ويعود من خطئه مباشرة. ونقطة استفسارية يستخدمه المندوبين إذا يكون هناك شيء لم يفهموها من
كلام مثلا كتشويش الكلام. مثلا مندوب ما تكلم ولم يفهمه، يرفع بطاقته، يقول نقطة استفسارية، يعطي له الكلام الرئيس، يقول نحن هنا نريد أن نستفسر كذا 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 من كلام مندوب كذا كذا. وإذا يسمح الرئيس المندوب يشرح له ما لم يفهمه. الآن نشاهد فيديو عن مثل نقطة استفسارية. تفضل يا مندوب البحرين بنقطة استفسار. أريد أن أستفسر كيف أن التعليم خارج عن موضوعنا من حقوق الإنسان أو حقوق الفلسطينيين الرعاية التعليمية، يعني من حقهم التعلم، فأجد أن اقتراح الدولة، لا أذكر أي دولة قد اقترحت موضوع التعليم داخل في حقوق الإنسان ويجب علينا الدفاع عليه. كان القصد من هذه اللجنة مناقشة أمور تشمل جميع جوانب حقوق الإنسان، لا أن نخصها في موضوع واحد ونخرج عن سياق اللجنة. هذا القصد. شكرا. والآن نقطة حاجة شخصية. ما هي نقطة حاجة شخصية؟ إذا يكون هناك أي حاجة شخصية، مثلا إذا كان المكان بارد، إذا كان الكرسي ليست مريحة، إذا كان الكرسي معطلة، إذا لم يكن له قلم، إذا لم يكن له ورقة، أي شيء شخصية يرفع بطاقته. أو إذا يكون هناك مثلا شخص يتكلم ولكن صوته منخفض وهو كان لا يستطيع أن يسمعه، المندوب مثلا يرفع بطاقته، يقول نقطة حاجة شخصية عند كلامه، يعني يقطع كلامه فقط. حاجة شخصية يقطع كلام أي مندوب، يقول نقطة حاجة شخصية، ويرجو من المندوب الثاني أن يرفع صوته قليلا، وهو يرفع ويستمر هكذا. وآخر شيء أريد أن أتحدث هي الأوراق التي نستخدمها داخل الجلسة. هناك ورقة رسالة اسمه نستخدمها لنرسل أي مندوب أو إلى الرئيس ما نريد أن نقوله خاصا. مثلا أنا أكتب في ورقة من مندوب مثلا أنا تركيا، من مندوب تركيا إلى مندوب مثلا السعودية، نكتب ما نريد أن نقول ونرفعه، والموظف الذي قلته قبل قليل موظف يراه ويأخذه من المندوب ويقرأه حتى لا يكون هناك أي شيء غير مناسب، يقرأه ثم يعطيه للمندوب المطلوب. وأيضا يمكن أن يرجو من الرئيس أي شيء بواسطة هذه الورقة. وإنما عندما يكون هناك شيء، مثلا هذا مثال ليس حقيقي، أنا دولة الإمارات العربية وأقول مثلا لدولة أتهم دولة كذا مثلا بدعم الإرهاب مثلا. هذه الدولة مثلا يكتب في الورقة من دولة كذا إلى رئاسة الجلسة، يقول نحن نريد أن نحصل على حق الرد على دولة الإمارات بسبب اتهامهم بنا بدعم الإرهاب ماليا كذا مثلا. يعني يجب عليه أن يكتب السبب أيضا. هذا اسمه حق الرد، نستخدمه داخل الجلسات. إذا يكون هناك شيء اتهام بالدولة أو اتهام شخصي للمندوب، هذا يمكنه أن يستخدمه في الجلسة. وآخر شيء، إذا يريد أي أحد في الجلسة أن يذهب إلى الحمام أو يخرج من الجلسة، يرفع من مكانه مباشرة، يذهب عند الباب، وعند الباب الموظف يأخذ منه بطاقته يعني هويته، وعندما يعود يعطي له الهوية. وشكرا لاستماعكم.